معلقة واحدة بس من الملح هتبيض ايديكي 4 درجات. تبييض الايدين بياض فوري، هتخلي ايديكي ناصعة البياض وهتشلك سواد عقل الاصابع والسواد المتراكم من سنين. لو السواد عندك زي الفحم في ايديكي، عليكي وعلى معلقة الملح دي. اقسم بالله لا هتدعيلي من اول ما تجربيها على طول. بياض فوري للايدين مع نعومة، كل اللي هيشوفك هيحسدك على جمال وبياض ونعومة ايديكي. بجد نتائجها من اول يوم. تيلي بقى معلقه ملح وانا هخليكي النهارده تحسدي نفسك من بياض ونعومه ايديكي دي هتبقى قشطه. وهوريكي بقى الطريقه الصح لاستخدام الملح لتبييض الايدين، السر اللي بنات كتير تعرفه ومش بتقول عليه. هتخلي ايديكي دي بيضه وناصعه البياض وكل السواد اللي فيها يتشال. يسعد قلبك وايامك وحياتك يا رب. ما تنسيش دعمي بلايك للفيديو والصلاه على سيدنا محمد في الكومنتات، ربنا يجعله في ميزان حسناتكم. بصي يا ست البنات، انا هعمل معاكي دلوقتي الخطوة الأولى، وركزي معايا بقى في الخطوة التانية لأن الاتنين بيكملوا بعض. لأن احنا مش هنفتح بس ولا هنشيل التصبغات بس وهنبيض بس ونقشر الجلد الميت بس، لا احنا كمان هننعم الإيدين ونخليها فيها نعومة مش طبيعية. حتى كمان لو بتعاني من تجاعيد في ايديكي أو عروق بارزة، الطريقة التانية دي بجد هتبقى معاكي تحفة. أول حاجة هتحتاجيها هي معلقة من الملح، ملح الطعام العادي جدا. وهتبدأي يا ست البنات تعصري لي عليها عصير نص ليمونه. عصير نص ليمونه، عايزه اقول لك الوصفه قويه جدا جدا، وكمان تقدري تستغليها للقدمين لانها من اقوى الطرق اللي بتفتح فوري، يعني بتدي بياض للايدين بشكل فوري. هبدا ان انا ادوب، او مش لازم ادوب، يعني اقلب شويه الملح دول مع زي ما انت شايفه كده الليمون. بعد كده هبدأ ان انا اضيف عليهم معلقتين، ادي 2 معلقتين كبار من المية عشان نكسر حدية الخل والملح، تدينا نتائج وفي نفس الوقت ايه ما تخليش الجلد معايا يلتهب. فانا بعملها معاكي بطريقة صح، عشان كده بعملها لك عملي. هبدأ ان انا ادوب او اقلب، مش لازم برضو الملح يدوب معايا، هو بس تقلبتين 2 وخلاص. بعد ما قلبنا الملح على المية والليمون، هبدأ بقى ان انا اضيف عليهم معلقة من النشا او الكورن فلاور. وصفة خطيرة في تبييض الايدين، بياض فوري، هتخلي ايديكي بجد ناصعة البياض. واحلى حاجة فيها بنات ان مكوناتها موجودة عندنا كلنا في البيت، يعني مش هتحتاجي تجيبي اي حاجة من بره، كلها حاجات موجودة عندك في البيت. هتبدأي تقلبي النشا معايا كويس قوي بالشكل ده. بعد كده هتبدأي يا ست البنات تجيبي لي معجون الاسنان. معجون الاسنان مبيض فعال جدا جدا، سواء للايدين او القدمين او حتى الجسم، من الحاجات اللي بتفتح قوي، بتشلك السواد العنيد. انا بعمل معاكي حاجه سريعه جدا، يعني بمجرد ما بتستخدميها بتلاقي منها نتائج مباشره، بياض ملفت، وهوريكي بعينيكي التجربه هتبقى معاكي عملي. هبدا ان انا ادوب معجون الاسنان كويس قوي، اي نوع بقى في الوصفه دي، مش لازم نوع معين، اي نوع معجون اسنان متوفر عندك هتقدري ان انت تستخدمي. اهم حاجه بس انك تدوبي معجون الاسنان معايا كويس قوي. بعد كده بقى تبداي تاخديلي عليهم معلقه من بودره الفوران دي. انا بسميها بودره الفوران لان هي بمجرد ما بتستخدميها مع الوصفه دي بمثابه سلخ وفوران السواد قدام عينيكي، بتشوفيه كده قدام عينيكي وهو بيتشال. هتبداي تاخدي معلقه صغيره من البيكنج باودر او خميره الحلويات. لو عندك مناسبه بقى او فرحك قرب وعايزه ايديكي دي تنور عليكي وعلى وصفه مايا المعتمده اللي انا بعملها لنفسي، بتخلي ايديا حرفيا بيضه جدا جدا. بستخدمها وما بقدرش استغنى عنها. كل ما بروح مصيف ايديا بتغمق، بستخدمها بتديني نتائج في دقايق، بس مش بحتاج ان انا اكررها كتير، هي مره واحده بس وبتديني البياض اللي انا محتاجاه. هبدا ان انا اقلب البيكنج باودر او خميره الحلويات معايا بالشكل ده كده. بجد جالي شكر كتير جدا جدا على الوصفة اللي فاتت لتبييض الايدين، لكن انا عايزة اقولك ان وصفة النهاردة هتكون اقوى بكتير من الوصفة بتاعة المرة اللي فاتت دي. انا عاملاها للبنات اللي ايديها سمرة قوي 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 وفيها سواد بقاله سنين مش بيتشال، فدي هتبقى اقوى من التانية بكتير. هتبدأي ان انت تجيبي معايا هنا نص حباية طماطم، وتبدأي ان انت تاخدي القلب بتاع الطماطم اللي جوه. بتبداي تعصري الطماطم بايديكي وتروحي خلعه القلب اللي جوه من الطماطم وتبداي تحطيه على الخلطه.
وطبعا برضو الطماطم موجودة عندنا كلنا وسعرها دلوقتي رخيص، يعني موجودة عندنا كلنا وتقدري تستخدميها، لان زي ما قلت لكم وصفة النهاردة للايدين شديدة السمار اللي فيها غمقان بقاله سنين. هتبدأي ان انتي تقلبي قلب الطماطم معايا كويس قوي، ولو في حتة كده ممكن انك انتي تبدأي تفتفتيها كده، لان انا محتاجة البذر بتاع الطماطم وقلب الطماطم مع العصير، علشان كده انا عملتها بالطريقة دي. وهنبدأ نقلب الخليط الرهيب ده وهنسيبه يتفاعل مع بعضه 5 دقايق بس، ما تكتريش عن 5 دقايق بنسيبهم مع بعض. تعالي مع بعض دلوقتي نعمل الخطوة التانية. الخطوة التانية دي مهمة جدا، لانك مش هتفتحي بس ولا هتشيلي الاوساخ والسواد بس، انت لازم تنعمي ايديكي وترطبيها دايما وكمان تشديها. فالطريقة التانية مهمة جدا جدا، ودي ليها طريقة استخدام معينة هقولك عليها بعد ما نخلص الطريقة التانية. وزي ما قلت لك مش هينفع تستخدمي واحده وتستغني عن التانيه، علشان النتائج تبقى معاكي سريعه. هتبداي ان انتي تاخدي طبق بالشكل ده، وعلى فكره الطريقه دي هي اللي هتديكي البياض الدائم، بمعنى ان انتي مش هيحصل لك اسمرار خالص في ايديكي بعد ما تستخدمي الطريقه اللي انا هعملها معاكي دلوقتي. هتديكي نعومه وبياض دائم، وهتجدد خلايا جلد ايديكي دايما. هتبداي تاخدي لي معلقه من النشا او الكورن فلاور، ولو وصلتي لحد الدقيقه دي الله يسعدك دنيا واخره. ادعميني بلايك للفيديو وشيري الفيديو على قد ما تقدري لاي بنت محتاجه الوصفه دي، وما تنسوش الصلاه على سيدنا محمد في الكومنتات. هتبداي تاخدي معلقه من النشا او الكورن فلاور، وهحط قدام معلقه النشا معلقه من الملح، وكميه الكريم اللي انا هعمله معاكي للتبييض الدائم والنعومه الرهيبه والبياض الناصع كميته هتبقى معاكي كبيره، وتقدري تحتفظي بيه وتستخدميه في اي وقت تحتاجيه. تقدري كمان تستخدميه للجسم وكمان للقدمين. هبدا اقلب الملح على النشا بالشكل ده، وهبدا ان انا اجيب زيت زيتون او ممكن زيت جونسون، او ممكن تستخدمي زيت مرطب عندك اي نوع، لكن الافضل من كل دول هو زيت الزيتون، هيفرق جدا معاكي في خلطة النهاردة. فهتبدأي ان انتي تقلبي الملح على النشا على زيت الزيتون كويس قوي، لان زيت الزيتون بيحفز الكولاجين للناس اللي بتعاني من تجاعيد في الايدين، بيدي تفتيح، بيدي نعومة، كمان بيرطب بعمق. وهقلب الكريم الرهيب معايا بالشكل ده كده. بجد يا بنات انا لما جربت الطريقة دي انبهرت كمان من النعومة والتفتيح. حطي قطرات بسيطة خالص من عصير الليمون حوالي نص معلقة، وابداي قلبيها على الكريم علشان تعملي حاجة قوية، وتبدأ ان هي تشتغل معاكي في التفتيح والنعومة، وكمان تجدد خلايا الجلد اللي موجودة عندك في ايديكي. وهتبدأي تدوبي عصير الليمون كويس قوي مع المكونات. في حاجة كده حلوة قوي موجودة عندنا كلنا في البيت، دي هتبدأ ان هي تشد ايديكي مع الترطيب، وتبدأ تجدد خلايا الجلد اكتر واكتر. ودي حاجة برضو مش هتجيبيها من بره خالص، وكل مكوناتنا اللي احنا بنستخدمها موجودة في كل بيت. هتبدأي ان انت تاخدي معلقة من الدقيق الابيض، وتبدأي تقلبيه على الكريم معايا عشان تحصلي على القوام الجميل والقمر ده. بصي جمال الكريم بجد خطير، ده تحتفظي بيه بقى وتستخدميه وتشوفي نتائج فعالة منه. على فكرة انا حطيت عصير ليمون لسبب واحد بس، حطيت عصير ليمون لان فيه بنات مش متوفر عندها زيت الليمون. انا كنت اتكلمت عنه في فيديو قبل كده، لكن في بنات قالوا لي مش موجود عندنا، فاستخدمي قطرات من عصير الليمون في الوصف او في الكريم بدل زيت الليمون، لكن لو عندك زيت ليمون هيكون افضل. طيب لو انا قلبت بعد ما حطيت الدقيق وحسيت القوام تقيل زيادة، بزود شوية من زيت الزيتون كده، وببدأ ان انا اقلب علشان القوام يبقى يعني خفيف اكتر من كده، ما يبقاش تقيل قوي، عشان يبقى بالشكل ده. هي شويه كمان من زيت الزيتون عشان الكريم يظبط معاكي، وهيبقى بالشكل القمر اللي انت شايفاه معايا ده. وهقول لك تستخدميه ازاي ولمده قد ايه بتحتفظي بيه، والطريقه الصح اللي هتخلي ايديكي مستحيل تغمق او تسمر منك تاني. تعالي بقى دلوقتي نشوف الطريقه الاولى، وركزي معايا في استخدامها لان استخدامها مهم جدا. اول حاجه هتبداي تعمليها ودي مهمه جدا قبل ما تحطي المحلول او الكريم اللي بيفتح ده
في ثواني تبداي تعملي الخطوه دي علشان تقشري خلايا الجلد الميته. وطبعا انا بتكلم على الناس اللي عندها اسمرار عنيف جدا. تبداي تجيبي قشره الليمونه اللي انتي عصرتيها، وتبداي تحطي لي عليها معلقه من السكر، جواها كده معلقه من السكر بالشكل ده كده، تمام. وتبداي ان انتي تجيبي لي رشه بسيطه خالص من النسكافيه، من القهوه اللي متوفر عندك عادي جدا، وتروحي حطاها على الليمونه بالشكل ده. دي الطريقه المهمه اللي هنعملها مع بعض. انا بعمل معاكي الخطوات دي ليه؟ لان الخطوات دي اللي هتجيب معاكي من الاخر. يعني مش هتحتاجي ان انتي تكرري الخطوات دي كتير علشان تشوفي بعينيكي بياض ايديكي. هتبداي انك تحطي السكر على الليمون، موجودين زي ما انت شايفه كده جوه القشره كده، تمام. والافضل ان انت بعد ما تحطيهم تسيبيهم يعني 3 4 دقايق بس، علشان يبداوا يخشوا جوه قشره الليمونه، فتبدا ان هما يتفاعلوا مع بعض. بعد كده بتبداي تيجي على ايديكي مبدئيا في الاول، وتروحي فرقه ايديكي وعقل الاصابع كويس قوي بالشكل ده كده، بحركات دائريه بالشكل ده كده، بحركات دائريه بالشكل ده. طبعا لو لابسه خاتم او دبله او حاجه، ابدأي ان انتي اخلعيها من ايديكي، وابدأي تعالي على عقل الاصابع وابدأي اعملي كده، وابدأي ان انتي دلكي ايديكي كويس قوي، الايد دي وتروحي جايه على الايد التانية وتروحي مدلكاها بالشكل ده كده. بعد ما هتقعدي تدلكي انتي كده بتنضفي وبتقشري وبتعملي زي سكراب كده للايدين. وممكن تعملي خطوات دي برضو للقدمين، حلو جدا جدا على فكرة، بتشيل تشققات القدمين. بتسيبي المقشر ده كده او السكراب ده كده على ايديكي دقيقة ولا دقيقتين، وبعدين بتغسلي ايديكي على طول. بعديها على طول بتلاحظي ان الجلد الميت اتشال، وهتحسي ايديكي بتزيق من النظافة. ده اللي احنا محتاجينه. بعد كده بتبدأي تاخدي المية دي وتبدأي ان انتي تدلكي ايديكي كلها بالشكل ده كده، بحركات دائرية وعلى عقل الأصابع تدلكي، وتروحي واخدة لإيديكي التانية وتقعدي بقى تدلكي دقيقتين 3. بصي أنا عايزاكي على قد ما تقدري، خدي من المحلول ودلكي، خدي من المحلول ودلكي، واقعدي اعملي بإيديكي كده، واقعدي بعقل الأصابع كده بإيديكي كده، واقعدي غرقيها طول ما انت قاعدة. اعملي الموضوع ده كده وانت فاضية مش وراكي أي حاجة، واقعدي دلكي دلكي دلكي. بعد ما هتدلكي كويس قوي، تروحي واخده كميه كبيره من الميه دي وتروحي مغرقه بيها ايديكي بعد التدليك. عندك بقى جوانتي، حطي البسي جوانتي. ما عندكيش جوانتي اعملي زي ما انا عامله كده، البسي كيس وحطي المحلول ده كده. بعد ما تحطي المحلول وتدلكي تروحي لابسه كيس في ايديكي او جوانتي، وتسيبيها كده 5 دقايق 10 دقايق. الافضل تسيبيها 10 دقايق، ولو اطول من كده يبقى حلو قوي. بس الجوانتي هيخليكي تتحكمي لو هتمسكي موبايل، لو هتروحي، لو هتيجي، فالافضل طبعا الجوانتي. وبعد ما هتبداي تسيبيها ابداي اخلعي واغسلي ايديكي. وتعالي هقولك بقى انا هغسل ايدي دلوقتي. وبعد ما هتغسلي ايديكي بجد يا بنات اقسم بالله انا مش مصدقه نفسي، يعني تحسي ان انت بعد ما بتغسلي ايديكي دي، ايديكي دي بتنور بتنور حرفيا، بتبقى عامله زي اللمبه كده. بصوا يا بنات انا بجد يعني انا ما حطيتهاش كتير، يعني انا بس جربتها ولبست الكيس قدامك، لكن ما سبتهاش ال10 دقايق عشان وقت الفيديو، شلت الكيس وغسلت ايدي على طول. لكن حسيت بنتائج بمجرد بس ما لمست ايدي، ما بالك بقى لو سبتيها ال10 دقايق اللي انا قلت لك عليها. شوفي بقى النتائج بجد فظيعه يا بنات في تبييض الايدين. طيب بعديها على طول بقى تروحي واخده القمر ده وتروحي منشفه ايديكي كويس قوي، وتروحي واخده الكريم وتروحي بقى دهناه على ايديكي كلها بالشكل ده كده. مع التدليك بتفرق جدا جدا، حته التدليك بتروحي مدلكه ايديكي كويس قوي على الكريم ده، وبتسيبي الكريم ده ربع ساعه 30 دقيقه زي ما تحبي. لكن الكريم ده بنستخدمه على الايدين كل يوم قبل ما بننام. الخطوه دي مره واحده بس، لانها هتديكي نتائج من اول مره، مش هتحتاجي اصلا تعمليها، انك هتشوفي النتائج بعينيكي. انما دي انا عايزاكي تعمليها كل يوم، حتى 3 4 ايام او حتى اسبوع. ليه بقى؟ علشان زي ما قلت لك تبدا ترطب بعمق
تبدأ تشد بعمق، تبدأ تفتح قوي، تبدأ تنور قوي، وكمان تبدأ تديكي طبقة حماية ان ايديكي ما تغمقش تاني. الكريم ده بيتحط في علبة زجاجية نظيفة ما فيهاش اي مية، بنبدأ نضيفه في العلبة وبنسيبه بره التلاجة عادي جدا، بيقعد معايا اكتر من 15 يوم ما بيفسدش. يا رب اكون قدرت افيدكم، اشوفكم على خير والسلام عليكم.